هاي صبايا وويلكم باك بحلقة جديدة من مكياج وبنات. بدي اسألكم اشتركتوا ولا لسه؟ إذا ما اشتركتوا بليز اشتركوا على قناة ميبلين نيويورك ميدل ايست على اليوتيوب. ويلكم سبسكرايب وبعدين صبايا اليوم انتوا نقيتوا ضيفتي بهالحلقة. نزلت بوست على الانستغرام وانتوا كتبتوا لي اسماء ونقينا الضيفة من هالاسماء هدول. احذرتوا مين؟ وضيفتنا لليوم هي اليوتيوبر نورة. هاي نورة نورتي. شكرا صفا، شكرا على الاستضافة وفرحانة كلش اليوم لأن وياك بمكياج وبنات. فش عندك اليوم إلي؟ اكيد في عنا كتير برودكتس حلوين، بس قبل ما نبلش نفرجي كل البرودكتس حابه انكم تركزوا على السؤال يلي هو شو هو اجدد برودكت من عن ميبلين نيويورك ويلي هو ماي فيفورت. سو شوفوا الفيديو للاخر واكتبوا تحت بالكومنت سكشن شو هو البرودكت. صبايا هلا حنحكي عن كل البرودكتس الموجودين بهالباوتش. صفا كلش حلوة هاي I know, الجلدة، super كلش cute. لطيفة وبناتية، كلش متحمسة أشوف شو بيها. سو حنشوف مع بعض. حقلكم كل البرودكتس الموجودة بس حخلي آخر شي ماي فيفورت برودكت. أول برودكت حنحكي عنه هو الماستر كروم. هذا الهايلايتر. نورس أنا بعرف this is your favorite product في كل الميك اب. أحلى جزء عندي هو الإضاءة، يعني لما الوجه كلها خلصة تحسيه طبقة واحدة قالب، بس من تجين تخلين الإضاءة وتمدارين هالشكل والضوء يعكس، يعني نضارة وجمال مو طبيعي. حلو، وين بتحبي تحطيه؟ عادة على المناطق العالية، يعني هو مبدأ إنه كل ما تخلين شيء فاتح الأشياء تتقرب لقدام، كل ما تخلين أشياء غامقة الأشياء ترجع لي ورا. فالإضاءة مثلا إحنا كنا نحب نبرز الخدود، فأخليها هنا مثلا على الخدود. حلو. شوية على الأنف بس إذا خشمش طويلة تتجنبي هاي الفقرة. شوية هنا مثلا، شوية هنا يعني بين العينتين تطلع هيك فد منظر. اكشلي بين العينتين عندنا برودكت كتير مهضوم يلي هو اللايت ايلاينر. بتحطيه وعن جد بيعطي ناتشورال جلو كتير حلو. حخليه هنا على مدمع العين. أول شي أخليه وبعدين بإصبعي أدفي المنتج، هو وحده راح يندمج. تميسيه عن جد بحس بيعطيه هيك ناتشورال جلو تنفتح للعين. العين يعني تكبر العين. أحب هماتي أنا أخليه شوي هنا تحت الحاجب. تحت الحاجب أنا أكثر شي بحب حط تحت يرفعه الحاجب. أي بس أخليه وين صفا، بس جوا الكسرة يعني من البداية للنهاية. صفا شلعتي قلبي بالقطارة. طلعي لي شوفي لي بعش عندك. سو نكست حنحكي عن السوبر ستي مات انك ليبستكس. هدول كثير بحبهم. حلو، راح أكون لطيفة. اختاري أنت. أنا حنقي الأحمر. I love this red. يا شر كثير حلو. زين نجربهم يصير؟ أكيد خلينا نجربهم. انتبهي نورس لأنه هدول بيتموا 16 ساعة، يعني it's amazing كيف بيتموا هو على اللبس. المطلوب. كثير حلو اللون. عندي صفا شغلة أقولها على اللبستيك أو على الحمرة. الحمر اللي تجف اللي تكون مات أو مطفية وتبقى ساعات طويلة، هاي عادة من تنشف تجنبي. كتير حلو. ثانك يو على التب نورس، لأنه أنا بالعادة دائما بعمل بسكر تمي وبينشف دغري. تدللين. اوكي صبايا وهلا صار وقت آخر برودكت هو ماي فيفورت الجديد من عن ميبلين نيويورك، التمتيشن ماسكارا. لا صفا هاي من الصبح لهسه انتظر على مسكارا. هاي مو أي ماسكارا، هالماسكارا مصنوعة مع خلاصة جوز الهند. سو هلا حنجربها والتكتشر تبعه سوبر كريمي. اوكي كتير حلو. جربي. طبعا. اللحظة المنتظرة مراية. هسه من نخلي المسكارا نبدي من الجذور، نحرك المسكارا روحة ورجعة وصعدي الباقي اللي فوق. هسه شفتوا صارت المصيبة لهنا، لا تقلقون ولا تخافوا، راح اشوفكم بعدين شلون تشيلوها. بس اهم شيء من المسكارا بعدها رطبة وتحطيها، يعني بالغلط تسوين هالشكل وتصير عند 90% من البنات اتركيها الى ان تنشف، ابدا لا تحاولين تمسحيها وهي رطبة. فانتظري شوية وبعدين راح اشوفك شلون تشيليها. هسه المسكارا نشفت تماما، راح تجيبين هاي الأداة اللي هي عبارة عن فرشاة الحواجب، تكون نظيفة، تجيبيها هي ويابسة وتجين وتقشطين المسكارا. عن جد نورس هاي تب فظيعة. شوفي اختفت. صفا ريحتها جوز هند كلش طيبة. عادة ريحة المسكارا تكون كيميائية، أول مرة أشتم مسكارا معطرة. أكيد. وهلا حفرجيكي كيف فيكي تحطي لايرز، يعني أنا حطيت الصبح المسكارا وهلا حأرجع أحط وما رح يبين إنه سميكة أو أي شيء. هذا الشيء اللي كتير بحبه بهالمسكارا. you can build it up، تعملي لايرز عليهم. وهلا حأعمل التبية اللي عطتنا يا نورس. سو بحطه من الجذور
حرك لفوق. ومثل ما شايفين نورس عن جد انا هلا حطيت لاير ثانيه ولسه رموشي كثير ناعمين وفيري سوفت، وعن جد كثير حسيت كأنه هستوج هاي اول طبقة حاطتها. حلو. وصفا لاحظت بها شغلة ثانية، انه كثير مسكرات لما اخليهن تثقل الرموش، يعني الرمش ينزل ما عاد يصعد هيك لفوق، بس هاي من خليتها لاحظت انه رمشي ظل مقوس يعني ما نزل. لا بعدين بتحسي كثير فريش. نونو صبايا بدي لكم فيكم تحصلوا حصريا على الباوتش هاد من عند لايف ستايل كل ما بتشتروا برودكت من عند ميبلين نيويورك. ثانك يو سو ماتش على النصايح اللي اعطيتينا اياها اليوم، كثير انبسطنا فيكي. وصبايا بدي اذكركم ما تنسوا تجاوبوا على السؤال شو هو اجدد برودكت من عند ميبلين ويلي هو ماي فيفورت. شكرا صفا مرة اخرى على الاستضافة. شكرا. واريد اقول لكل اللي يشوفونا اليوم شكرا على المشاهده، ولا تنسون تروحون على محلات لايف ستايل حصريا حتى تحصلون على هاي الجنطه اللي تجنن عند شراء منتجات ميبلين. وصبايا ما تنسوا تعملوا اشتراك بقناه ميبلين نيويورك، وبنشوفكم الخميس الجاي. باي.